طيب حنان فين يا عم غرباوي؟ عاوز ايه يا عرب؟ عاوزها. حنان نايمة علشان تعبانة. لا صحيها معلش. قلت لك نايمة تعبانة مش وقت. معلش يابا سيبني معاه وانا هدخلك. خير يا عرب؟ جاي ليه؟ اصل اللي في مكانك يا اخويا بيبقى جاي عشان ياخد ذهبه شبكته، انما انت ما جبتش عشان انا ما طلبتش، يبقى جاي ليه بقى؟ كنت بتعمل ايه مع عبد الرب وحنان؟ راكبه معاه العربيه وموصلك بنفس الحاره ليه؟ هو ده كل اللي فارق معاك؟ شكلك وهيبتك ورجولتك قدام الحاره؟ البت اللي تخص عرب السويركي داخله في عربيه مع راجل غريب. لو كان نزلني يا اخويا على ناصيه تانيه كان عادي بالنسبه لك؟ عبد الرب ما يعملش كده مع اي حد ابدا، الراجل ده انا اكتر واحد حافظه. ايه اللي يخليه يعمل كده معاكي قدام الخال؟ انا بقى اللي المفروض اسالك السؤال ده. اللي يخلي الراجل الكبير الهيبه يجي لحنان الغرباوي؟ لو ايه يبرئها قدام المغربلين كلها، والراجل اللي اخصه بقالش في حقي كلمه واحده حلوه. يا اخي ده انت موتني 100 مره اما صدقت عليا اللي حصل، وهو رد فيا الروح لما برقني. وانا عملت كده ليه يا حنان؟ ما عشان الشك دخل في قلبي من ناحيتك، وكان ليكي واحده معايا قبل كده وسامحتك ورجعتك ووقفت قدام الحاره كلها وقلت حنان الغرباوي نظيفه واي حد هيجي عليها هيخصم عرب السويركي. يعني انا كنت راجل معاكي وصدقتك لما حلفتي لي ان انت ما عملتيش حاجه غلط وان الموضوع كله كان صبايا. يعني انا ما كنتش اناني معاكي، لا كنت راجل وراجل قوي. لكن توصل بيكي ان انت تتقفشي في شقه مفروشه واقفه قدامي ملفوفه بملايه، هي عاوزين اعمل لك ايه؟ اسقف لك؟ ما انت كان ليكي سابقه قبل كده معايا. وانا زيك بالظبط، انت كمان ليك سابقه معايا. المره اللي فاتت سامحتك وصدقتك علشان كنت بحبك، المره دي بقى انا مش قابلها على نفسي. معناه ايه الكلام ده؟ معناها ان كرامتك مش احسن من كرامتي يا عرب، واللي انت مش هتقبله على نفسك انا مش هقبله على نفسي. بنت حنان انت بتاعتي. انا مش بتاعت حد، انا من النهارده بتاعت نفسي وبس. انت واعيه اللي انت بتقوليه ولا انت بتخاطري في باي كلام وهترجعي تندمي؟ لا يا عرب مش هندم، لان ما كانش في حاجه بتفرق معايا قدك. لكن كل ده خلص لما رجعت لقيتك واقف في الحاره ولا على بالك وسايب الكلبه مرميه في الحجز. هو انت كنت دخلت جوايا وعرفت انا فيا ايه؟ انا كان جوايا نار ايضا حنان، وانت اكتر واحده عارفه ان ما كانش في حاجه هتفرق ما بيني وما بينك غير الموت. انا كنت فاكره زيك كده بالظبط، لو كانوا قالوا لي الناس كلها بعتك كنت هقول لهم بس عرب لا، لو كانوا قالوا لي الضل اللي ملازمك سابك كنت هصدق وهقول لهم بس عرب لا. بس ده كل ده خلص خلاص. خلاص يا عرب انا ما بقتش عايزاك، لو اخر راجل في الدنيا انا مش عايزاك. ده اخر كلام عندك؟ ماشي يا حنان، محدش هياخدك مني، اللي هفكر يقرب لك هقتله. امشي امشي يا عرب، امشي امشي عشان مش طايقاك وسيبني في حالي ومالكش دعوه بيا تاني. امشي.